ماتاتا حق ما نغمها لذيذ حكونا ماتاتا ارمي المدن يغيظ حكونا ماتاتا ارمي المدن يغيظ هذا هو البهريز الفلسفيز هذا هو البهريز الفلسفيز حكونا ماتاتا ايه شعورك نحونا؟ على فكرة الحكمة دي هتحل كل مشاكلك صح هتسأل بابا وهو يقول على فكرة الحكمة دي هتحل كل مشاكلك لما كان خنزير مفعوص أما كنت خنزير ملعوص لما كان خنزير مفعوص اكتشف ان ريحته سرها مستحيل يشمها المسكون من على بعد ميل كنت ما امشي لوحدي في سهول السند